يلا يلا ماشي، جايك جايك، قربت عندك اهو، صرت عندك. يلا. السلام عليكم. سلام. اسمع اسمع بس بعد عني، بعد، انا مرشح. ايش صار معك؟ قول لي. طلع طلع طلع. مرشح؟ طلع طلع. مهدي لا تفتح البيت. مهدي ايش اليوم المقرف هذا؟ اليوم من الصبح قرف. اعطيني افتح البيت. وين افتح البيت؟ ليش؟ اطلع البيت اتحمم. ليش؟ لك اعطيني افتح البيت اتحمم. انت كمان حصل، انت كمان، انت كمان. انا شوف اليوم نهارك شلون؟ زفت اسفت وليه في الدنيا ما في. نص الصبح كله قرف قرافات، عم بيلكش مفتاحي باذنه ويطلع بمخط، عم بيعمل لي بسلم علي شلونك و ايش له؟ اخوي ميدو محصورين كثير. ايش اعمل لك يعني؟ استنى نروح على البيت هلا، مقرونين على البيت. لا لا، على السريع على السريع. ايش على السريع؟ افتح لك الشجرة، جيب مثلا؟ على الشجرة. بدك تعرف. اخوي احد بس الرياحه غير. هاي بوسه من الوجه الحلو. الحواجب اليوم الدقن غير رائعة جدا. اليوم اناقة. ها.